مرحبا متابعينا، صوركم فيديو جديد. راويكم بين الفرخات اليوم. هذا واحد زاز، وهذا الثاني يشبه الأم، واحد يشبه الأب وواحد يشبه الأم. وهذا أخوهم الثالث مقلل من عندهم، لأن هذا مزرق على جوهر أمهات جوادني. هذا أخوهم، هذا أخو هذا وأخو هذا وابن هذا. خليكم ويانا للموسم وإن شاء الله نشوف. ذني عندنا زوج. مثل هاي چينية، وذاك المقلم فحل بعد صغير. وانتظرونا للموسم ان شاء الله، السباقات ونشوف النتائج. هذا رجع بمكانه، وهذا هم رجع بمكانه.